ويلجل العين ستشابة ويلجل العين ستشابة زين ابتي وين ويتنادي والله خويا ويا روحي الهادي يا ابن امي يا اصبعي عيني يا خويا الدهر سابيني ويا حسين يا لذيك راكب طار طيل ساني ويا حسين يا لذيك راكب طار طيل ساني وحاشاك لن يوم الوعد تنساني ايوان اعتقادي بدفترك عنواني صار بدفترك عنوانه يا حسين ومصابة يا الهيلك حاجة اطلبها أمي البني نندبها يا الهيلك حاجة اطلبها أمي البني نندبها يا حال اطلب ام البني نندبها ام البني نندبها يا الهيلك حاجه اطلبها ام البني نندب يا الهيلك حاجه اطلبها يا الهيلك حاجه عندك حاجة نادي بأعلى صوتك أم البني نندبها يا الليلة إيه ما شاء الله أم البني أم البني أم البني للعين ده حاجة جربة وموصوفة واللي يعتنيها بطلب حاشة عوفة وتبرد قلوب القصيدة الملهوفة
تبرد قلوب القاصدة الملهوفة. ربي البشر زكاها وش ما تريد انطاها، ما ظن يريد ما طلبها. أم البنين ندبها، يا لإلك حاجة اطلبها، يا لإلك حاجة اطلب. شبان هذا الذي جازت الزهرة بإحسان، سلمت بيدي حسين أربع شبان، ودعوتها كانت تطلب من الرحمن فدوى الولد لا حسيني ولا سالم كان، فدوى الولد لا حسيني ولا سالم. كل همها شبل الزهرة، سالم يريد وتنظرة، فقد الذي صوبها. أم البنين ندبها، يا لإلك حاجة، يا لإلك حاجة. وينهم أصحاب الحواج الليلة؟ أم البنين، أم البنين، يا لإلك حاجة، يا لإلك حاجة. أم البنين، أم البنين، أغاتي إلى السيد سعيد الصافي. يا الناوي تحضر هالعزة كل قصدك، يا الناوي تحضر هالعزة كل قصدك، اطلب من ام عباس كل ما عندك، حاجتك تقضي ولا تظنها تردك، واسيها بين بوعك وجدد عهدك، واسيها بين بوعك وجدد عهدك. هاي القوبة مهضومة، ومن الولد محرومة، ضمي الدهر عذبها. أم البني نندبها، يلإلك حاجة، يلإلك حاجة. Oh, my.
أم البنين أم ال يلئلك حاجة يلئلك حاجة أعلى مقضية حاسك إن شاء الله أم البنين هات حضرك بكل موقف عسير وشدة ولو ريد تجرب ما تريد النجدة للتصفى نيتة واللي يخلص ودة تحقق آمالة والمطلب العندة تحقق آمالة والمطلب العندة التجربة أعظم برهان وتزيدك أكثر إيمان تجربة أعظم برهان وتزيدك أكثر إيمان ومتفضل عيد ربها أم البني نندب يلي لك حاجة يلي لك حاجة أعلى أعلى وينهم الشباب الليلة أم البني يلي لك حاجة يلي لك حاجة أم البنين أم هذي اللي ذي أخلصت لي هالنيات فضلها الله تندي بالكلفات ساعة الضيق تصير باب الحاجات لكل المحبين بجميع الحالات لكل المحبين بجميع الحالات وافت الزهرة بشبان وارتفعت بهذا الشان ويا الرايد تجربها أم البني نندب يلئلك حاجة يلئلك حاجة كصير أم البنين أم البنين يلئلك حاجة يلئلك حاجة أم البنين أم أعظم كرامة عيدها